السلام ورحمة الله وبركاته، معكم مامون من قناة. ما بعرف شلون بدي اشكركم، ما بعرف شلون بدي اقول لكم شكرا على الدعم الاخير اللي وصلنا باخر فترة. وصلنا على 20 مشترك في يوم واحد. الله يجزيكم الخير ويعطيكم العافية. شايفين شو تحسنت الإضاءة وتحسن جودة الكاميرا. بقى هي اشتريت كاميرا. المهم الفيديو اليوم هو عبارة عن أشياء غريبة يفعلها الآباء وأشياء أيضا مزعجة يعني يفعلها الآباء. هي رح تكون عبارة عن الجزء الأول، لسه في جزء ثاني وثالث ورابع، بس هي رح تكون الجزء الأول. الصراحة يا شباب الأشياء أنا اللي كتبت عن أشياء غريبة يفعلها الآباء غير مقتبسة وغير منقولة من أي قناة ثانية، أنا لحالي كتبتها وأنتجتها. بس دقيقة واحدة. هاي شايفين، يعني قعدت ليالي وايام وساعات اقعد امنتج واكتب السينيورا. ان شاء الله رح اطالع اجزاء كثيرة، ولا تنسونا من الدعم والاشتراكات، الله يجزيكم خير، ونبدا المقطع. وين موبايلي؟ وينه؟ مين؟ مين عم ياخذ الجوال؟ بس لا افهم. بس لا افهم. لك مين هذا اللحم؟ ما وانا انتهيت، والله انتهيت. والله ماني متأصل. ميس، ميس لك. مين هاي ميس؟ وانا مين هو ميس؟ بس هذا في اسمه رفيقك لك يا ابن الكلب. ينعن منظرك. بابا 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 بابا، شوف شو دخلت رياضيات، شو علامة تامة والله العظيم. وحش وحش، هاي نتائج ترفع الراس. الك علي من بكره الا اشيلك هديه محرزه. جخ. Surprise. لين ابني لين، تعال، هي إكرامية خاص نص لك، تركيب قطع، تكريم بس لعلامتك الحلوة. 1000 قطعة، تخيل 1000 قطعة. مأمون، وين هذا الحمار؟ لك يا مأمون، لك مأمون. لا ايوه ايوه ايوه، ايش في؟ اعطيني ريموت كنترول ابني، اعطيني اياه، ما عم بحسن اصل. ما بالله خيتو. تفضل يا بابا، تفضل يا حبيبي، تفضل تفضل تفضل. هي وبس، اتمنى لا تنسوا تضغطوا على زر الاشتراك، يعني الصراحة كثير كثير. وبلاك بلاك، استناني بدي اطلع المقطع كمان. الله اكبر. يلا لا تنسوا ال like، subscribe، استنوني المقطع الثاني. راح.